السلام عليكم، كي راكم؟ تعشيتو؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس عليكم. Bon شريت اليوم l'arrivage تاع اليوم شوف بزاف، على بالي راني retard déjà 11 ونص تاع الليل. دخلت 2020، لا دخلت 24 جونفي، كنا 23 normalement هكا، لا مازال. شو باش تعرفوا اللي مخاوله نص ساعة باش يجي نهار الاخر. شيرات كنتو بزاف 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 وصلتونا على خواتم حاجة شابه. لا بغا كنت بزاف قولي زعما المهم تجيبوا لي حاجة تشبه للذهب، لا بغا تبان فونتي تبان. المهم دخلوا خواتم شي خواتم شابين، هذه كاين كيفها في الذهب. مساء الخير. هادو الشيات ماشي acier fantaisie، يبغوا الصحفيط. هذا ماشي acier، دروك اللي غادي نوريهم لكم انا كي نوريكم حاجة acier نقول لكم هادو acier، هادو ماشي acier. دوك نوريكم les modèles اللي دخلوا فيهم هاد الخواتم، راهم داخلين واحد les modèles شابين بزاف كيما هادو. مدام هادي بزاف كي ما عندكش خاطر، كاين بزاف كي ما عندهمش، راني عارفه شنو نهضر، ما تبقاش تهضروا هذا واحد اخرى. بزاف بزاف نسا ما عندهمش la bague هكا ولا l'alliance تاع يلبسوها قدام الناس. مساكن كاين خاتم غير l'alliance تاع فضة، كاين اللي ما عندهاش لبس تاع ال acier. بصح كي تدي وحده كيما هكا تلبسيها في الخرجه، يكون عندك عرس قدام الناس، لبسي حاجة لوكس تستحافظي عليها تبان لي خير. انا نوريكم وانتم كل وحده ديروا دير شباب. راني جاية عندك هاد الايامات ان شاء الله، بصح تهلي فيا. مرحبا بختي. غادي نوريكم les modèles اللي هم كاينين. Bon كاين هادي فيها في ال doré في ال argent، ممكن نبدل العروس. تكملوا معايا نحطهم هنا باش يبانوا بحال هكا. ها هي bon جبت لكم الموديل الاول، هذا فيه acier doré وها هو ال argent. الجيري انا جبت ال argent. غادي خواتي اللي غادي نوريهم لكم، غادي نعطيكم غير باش تعرفوا شكلها كي داير كل موديل. انا غادي نكتب لكم معايا، كاين غادي نوريكم واحد les gourmettes واحد les bracelets دروك. كملوا معايا الخاتم. كاين هذه في ال argent، بزاف demandاو الناس ثاني على الخواتم في ال argent. شوفك الشاب ملبوسين ثاني جوج شابي، او ملبوسه تاع كي دايرة الشيرات تبان classe. وهبلتني هبلتني، عجبتني بزاف ما شاء الله الله يبارك. هذه هايلة، هذه في ال argent. شوف باش نقدر نخرج منها اللي هما هنا. نخلي نقول في la bague l'alliance شحال كيطلع امريكان مع gourmette. américaine ما عنديش américaine gourmette. هادو acier، لا حبيبه هادو ماشي acier، هادو plaqué. نقولو هادي دخلت وحدها، هادو تستحافظي عليها مدام، هادي غير تخرجها قدام الناس، هادي ما تشمخيهاش للتشماخ، تخليها غير en cas où توضيتي وصاي. هادي في الارض. ديما بغيت نبطي وقتي. صلوا هادو، هادي في ال argent، هادي في ال doré. هاد ال doré كي تجي وها ال argent عجبوني. كنت خايفة من ال argent، لا لبستها روعه. سلام. ماشي كيما هادي، هي غير كيفها. شوية خاطر كي دايرة الشيء غادي نوريها لكم دروك. شي خاتم تاع كي دايرة فيها في ال argent في ال doré. وعليكم السلام. يا درت شي خاتم كي دايرة هذه في ال argent. صحيح هضره بضاعة كي دايرة الشيات. هذه في ال doré. الله يبارك ما شاء الله. شي تبارطاجيو لنا ال live خوتاتي، شباب بزاف هذه. اختي جاوبيني، شنو نجاوب اختي؟ شوفي عاودي سأليني. ويا تيفاني كي دايرة روعه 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 ما شاء الله. ويا كي دايرة تيفاني، تيفاني في ال argent، في ال argent. سلام اختي، كي راكي ندى رايحة؟ ربي يحفظك اختي. تهبل نحي زوج، وين هاني نحي لك منها؟ لا ما عنديش بلاصة تاع العظمة اختي. خاتم الالماسون في الحانوت. عندكم هادي تاني، عندكم عجبوكم الشي تهبلوني. بالك شفتوني بداري نهضر دروك راني ساكته ومانيش نشكر فيهم ونحط فيهم ونقيس فيهم صغير. لا ماشي acier اختي، هادو يبغوا الصحفيد ما نكذبش عليك. شوفي كي دايرين. شي عندكم هادي كي تبغي تلبس ال argent. نقلع الزاوجه الخضراء صح، نقلعها قلعتها. لا ما عنديش تاع العظمة، قلت لك اختي ما عنديش. انا هاد العظم في راسي من تاع براسي تاع العظمة والخاتم تاع مقروده. انا قلت لك حبه مقرود من وبراسي تاع عظمه من. قلت لك يهبلوا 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 magnifique. يسلمك. انا ثاني ما عرفتش كي نشكرهم عجبوني. هذه ليك. هذه كنديرو قص حبه جاتني صغيرة. وياه مبغاش تخرج، وياه مبغاش تخرج. انا غادي نصحى قدي هي هذه السهل. غنوريها لكم هكا. شحال اختي يا خياتي عندي خاتم تاع 20000. هاي انا حشمانه نقول لكم الساعة. هما الخواتم تاع 20000 ما يكحاوش ما يكحالوش. دبروا راسكم نتوما بغيتو هادو يعجبوكم يديروا 120000. Parure Van Cleef اختي عندي les modèles بصح مانيش عارفه على قولي انت كي اللي خاصك. داروا 120000 الشيلات مانيش عارفه لا يديروا قل. راني ساكته ما بغيتش كاع نقول السومه. كنقول لي قولي السومه. انا عندي خوتي تاع 20000 ها هما لا نتوما بغيتو هادو عجبوكم. بغيتو الزين، بغيتو الزين ها ولا الزين، الزين يعيش. عندكم هادي عرفوها تاع الزين يعيش. انا من تونس نحب نشري يا اختي. شحال من تونسية بغات تشري عليا. هاو كي نديرو نروحو لوهران، نروحو الجزائر. المغربيات والجزائريات مهبلين، التونسيات مهبليني ساكن. قول ما تبيبلو. خصني وحده صغيرة صباعي رقاق بزاف وما عنديش الزهر في خواتم. اروح ندبرو عليك. واختي الزين الزين كنت باغي نخش خواتم كي دايرين. هاد خواتم 20000 ديال 20000. ها قليله، ها قليله نص مليح. ديك القليلة دائما تجي رخيصه. هيا هذه نتوما تبغوا الغالي، يعني بدي لكم ماشي تبغوا الغالي، تبغوا الزين. بصح بيناتنا الشيات، بيناتنا حنبوك نقولوا لي هاد الخواتم شفتوهم هاك وهاك، لا ما يقعدوش هاك، يبغوا الصحفيات ما تشمخيهمش. قولوا لي الصح الشيرات برحمة والديكم، هاد الخواتم اللي نوريكم فيهم شفتوهم هاك وهاك. نبغي الاسي خاطر نصدم ونغسل الماعين تحية قلاليل. ها كنت لابسه انا هادي، قلت لي لا قلعيها باش الاخرين يبانوا. لا والله بيناتنا كاين بزاف تقول لك نبغي تلبس حاجة شابه قدام الناس، وكاين اللي خدامه تخرج كاع النهار ما تشمخش يديها، تخدم في بيرو الله الله قدام الناس، ولا من معلمات اساتذة سبحان الله ما نشوف كل وحده وخدمتها كي دايرة. كيما انا خدمتي في حانوت وكاع نلبسو هاد الصوالح، نعرفو حنا ما نشمخوش بزاف، حدنا لانجات. كاين ثاني هادي قلت عليك ولا راه كاين شحال ما زعما يخرب بلاصتها. كي شابه واضح علاش في نوصلو اختي كي دايرة خاتم. هادو غادي نديرهم داك في تيك توك كي غادي يقولوا لي كما تحقروا فيا صحاب فيسبوك. كاين توصل هو كاين توصل تلبسان. نعم هاد الصوالح شو مالك الشهير. حنا رانا في الجزائر، في وهران، في الغرب تاع الجزائر، في غرب الجزائر. الله يحفظك يا بنتي والله يوفقك ان شاء الله. دوك نجي عندك ما شاء الله عليك، يسلمك صحيتي. راني في شوبو، بين شوبو ومارافال في طريق السيس. حنا الموديل روعه. اي حصلت لي كحه مانيش قادرة نكح. وهي كي شابه الشيرات هادي عجبوني كاع les couleurs شابين اختي. واه وعندكم وحده ما تشبه وحده. عندكم هادي تشابهوا، هادي رايحة جاية ovale وهادي مدورة. اني خرخش لك، هانتي فيهم واه. وانا كي ندير نموت على les couleurs. كي ديري ها باينة، كي ديري واحد تشري بحرت لك. انا نقول لك ديري ها واحد تشري. اوه هادي ثاني شابه يا خواتاتي، هادي السلعة شابه. بقات لي خاتم التالية ونكمل مع خواتم ونوريكم les bracelets. توصل كاع الولايات تاع الشيرات ان شاء الله. لهاد السلعة تابعين عليها بزاف، والله لا تابعين عليها بزاف. انا شفت السلعة كيما هكا ماذا بيا نخلي ال live يكون طالع، ماشي هذا ال live اللي هاود كيما هكا. ما نلبسهاش يديا، ما نشوفش شبي فيها، بصح نوريها لكم. هادو شنو نكونفيرمي لكم على ال prix تاعها. هاكا الشيرات bracelet الاول هاكا عندي. حبسوا بداو تبارطاجيو الشيرات باش نوريكم شراه كاين السلعة تاع les bracelets. هذا acier inoxydable، هذا يلبس même وحده يدها سمينه. على la bracelet في bibelot باش يدي خاوية نلبس خاتم. بس شوفوا شباب les couleurs سلعة ماشي normal. الله يبارك يسلمك حبيبه. كي ديري هاوي واحد تشري بحالت لك. هاي الزين باينه. هذا تعاقلوا جبناه ولا ثاني كمل عاودنا جبناه. على بالي ندى الريحان ت partager، سي ندى الريحان والله تستاهلي cadeau. وخاطر نقولها في قلبي كي تخرج ما تلقانيش في الحانوت قولي له لي هو، قولي انا لي ندى الريحان نهضر عليك. تبارطاجتك تبارطاجي لي انا ما نعرفش شكون partager لي، وتبارطاجي même لخويا شتك. او عرفتو كي شابين هادو. حبيبه لي تغسيل الحانوت وين جاي. اي هادو اسي وديرو بيهم هادو شمخوه يقعدو كيما راهم علامة. هادو وين رانا؟ رانا في الحانوت، رانا في ورا المرافال طريق السيس. هادو 150 mille اختي، 150. كاين الله يبارك فيك. فيهم ثلاثة تاع les motifs هاهما. خطري فات جيت ما صبتكش ما دخلتش. دخلي حانوتك تزعقي نتيا. باندورا مانيش عارفه اختي والله ما على بالي بزاف، كل واحد كيف سميو دخلوا خواتم باندورا ثاني. هادي دخلت هاد السلسلة ثاني، هادي تجي شوية طويلة. كاين اللي تبغي سلسلة ندليتها شوية، تبغي تلبس سلسلة طويلة على سلسلتها. هاكي صباحك معنا. هادي دارت 150 mille. روعه ما شاء الله. نوريكم قداش طويلة. نوريكم انا حبيت غادي واش نديرو ثاني معاك. نحط لكم الغاسل ثاني ثاني باقي شوية بزاف في الفاري. ها هو ال bracelet تيفاني هذا مطبوع وكاع شي كاين حاجة شابه. هذا دار 100 mille. قلنا les prix تاع خواتم. voilà هذا دار 100 mille. normalement هادي السلعة اللي بغيت نوريها لكم اليوم. les bagues ان شاء الله يكونوا عجبوكم. جبت لكم هادو 3 موديل، جبنا لكم فيهم quantité bracelet تاع bébé، وريت لكم هاد السلسلة وهذا ال bracelet. صاي بزاف عليكم، ما تشبعوش نتوما تبغوا السلعة. وكاين هنايا قدامي السلعة، نجبد نحط لكم خلو بخل مازال باقي ما خروضكمش. هادو ما رانيش نديرهم publicité كثر من حدها، جبت quantité منها، يعني جايبه quantité ما يفوتوش السيمانة يكملوا بالخف. 150 ديال bracelet هذا. انا قلت لكم من دروك انا لكم برحمة الوالدين ما تضجونيش عليهم. نقص غير مع l'Algérie، صاي l'Algérie خسرت l'Algérie. ليلة السعيدة اختي الله يحفظك. امين. راح نديرها في تيك توك. ام انس partagez اختي. OK قاعدة. صاي بالماضي راه مبقاش بالماضي. ما نعسش، جيت للدار لقيت قبيلة في الحشيه هربت. الله يخليك خلينا فيديو غنخليه enregistré اختي. والله ما على باليش على التوصيل بالعباس، وقيلا 50 ولا 60، والله ما على بالي. المهم نخدم معايا على اليدين حنا نروح معاك التيك توك. هي طلعوا يروحوا تيك توك شيات. شكون تاكلي كيما بدي كتشوفي حرك ناكل في الشوكولاط. امين. صباح الخير الشيات. ازمة والله لا نيشان. ما عندكش تيك توك؟ حلي تيك توك. يعني راح تصبحوا.